Monsieur le ministre de l'Industrie et du Commerce, Monsieur le Président général Neo Motors, donc on les remercie. On sait que malgré leurs engagements, ils ont quand même trouvé le temps de venir voir nos jeunes et de nous parler d'un grand programme national et qui correspond. Je tiens à féliciter le comité d'organisation pour le choix de cette thématique de la nouvelle stratégie. Et comme vous le connaissez, Monsieur le ministre nous apporte toujours de très bonnes nouvelles. Et il apporte une dynamique aussi qu'il a déjà apportée dans son ministère. Et on tient à le remercier pour sa venue et aussi pour donner l'occasion à nos jeunes pour échanger sur les opportunités futures que doivent saisir nos jeunes ingénieurs. Et comme il le dit toujours, il faut faire confiance aux médias marocains, Sénat et Marier. Donc nous sommes là pour parler un petit peu de l'industrie locale, et donc il faut parler de compétitivité, on revient à l'innovation, on revient à la recherche, donc on revient à cette relation qui doit être étroite entre l'entreprise et l'université, les écoles d'ingénieurs en général. Donc au nom des étudiants, du personnel administratif et technique, des enseignants-chercheurs, merci pour votre venue et merci pour le temps que vous avez dégagé. هاد التظاهرة عندها أهمية كبيرة بحيث في إطار إعداد استراتيجية صناعية جديدة تبقى لتوجيهات الملكية السامية من أجل الدخول في عهد صناعي جديد عنوانه السيادة. هاد المشاورات أيضا جات في إطار تشاورات مع عدد الفاعلين ومن أهمهم الطلبة والتلاميذ والشباب ديالنا اللي هاد الاستراتيجية مبنية باش تفيدهم أولا وغتبنى معهم وإليهم هاد المدرسة اللي هي مدرسة كنفتخروا بها كتخرج كفاءات ذات جودة عالمية. وحنا اليوم جينا نفسروا لهم شنو هما التوجهات الملكية أولا في إطار هاد الاستراتيجية الجديدة، وثانيا نفسروا لهم التاريخ الصناعي الحديث ديال بلادنا كيفاش تبنات هاد المنظومة الصناعية، وثالثا نتقاسموا معهم ونستفدوا من الاراء ديالهم باش نغنيوا هذه الاستراتيجيه ان شاء الله. السلام عليكم، نسيم بالخيار مسير شركه نيو موتور، واليوم كانت عندنا الفرصه نقدموا سياره نيو موتور اللي صممنا وصنعنا هنا في المغرب وعملنا اكثر من 7 سنين باش قدمناها الحمد لله لسيدنا الله ينصرو يوم 15 مايو 2023، اللي فرح بينا وشجعنا باش نمشيو نزيدوا في الابتكار ونزيدوا نواكبوا باش نخرجوا احسن ما يمكن في الكاليتي. واليوم برنارسنا في ليكول دي مين اللي هما جامعه اللي معروفه بالهندسه بالانجينيوري، وقدمنا السياره ليزيتيديون واستطعنا نعود لهم كيفاش هاد 7 سنين عملنا باش وصلنا لهذا المنتوج، وهذا المنتوج اللي حنا فرحانين به، ونشجعوهم حتى هما يزيدوا يواكبوا ويخدموا باش حتى هما يديفلوب علامات مغربيه اللي هما هذه هي لا سوفرينتي اندستريال اللي كانت كيتكلم عليها سيدنا، واللي كيشجع لي جون هو اللي هو الملك ديال المغرب، هو هاد لا جونيس باش يزيد يعطي لبلادو. ولا بدا حنا هادشي غنبداو في المغرب وغنبينوه على برا، غنبينوه في البلدان الافريقيه اللي غادي ديجا بداو الطلب، عندنا واحد الطلب كبير، وان شاء الله غادي نمشيو مع هاد الموجه ديال السيارات بالبطاريه، واللي هما دابا كلشي كيتكلم عليهم، حنا راه ديجا بدينا عليهم التصميم، وان شاء الله غنخرجوا لي موديل ديالنا اللي غنبداو نكسبورتيو على برا. شكرا على المشاهدة، إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.